Coucou les filles, j'espère انكم تكونوا بخير وعلى خير وان الفيديو ديال اليوم يصيبكم في احسن الاحوال. قبل ما نبدا لا ريسيت ديال اليوم اللي غنقترح عليكم بغيت ندير لكم ان ريميرسيمون تري سبيسيال ا فو شيرز ابوني لحقاش اليوم وصلنا ا 1600 بيرسون في لا شين ديال فوفا شانيل. C'est pourquoi je profite de cette occasion pour vous remercier على les encouragements ديالكم, على le soutien ديالكم, على كل شيء, على اي حاجه, على les commentaires très précieux اللي كديروا ليا في القناه ديالي. Franchement, انا je suis très très contente à ce jour. حققت داكشي اللي بغيت ومازال الحمد لله غادي نزيد نحقق وغادي نوصلوا لدي milliers et des milliers في la chaîne. C'est pourquoi je compte sur vous de partager ma chaîne مع la famille, مع les amis ومع l'entourage ديالكم كامل. Et comme c'était prévu dans mes dernières vidéos, انني غادي ندير لكم سلسله ديال لي روسيت بالليمون. فانا اليوم كنقترح عليكم ان ديسير, ان اونترومي à l'orange et au chocolat. ودابا غادي نمشيو باش نوريكم لي زيتاب دو بريباراسيون ديال هاد لو ديسير. او ديبي بغيت نقول لكم بور لا بريباراسيون غادي نقول لكم المقادير ديال كل مرحله بوحديتها, وانا في لا فان ديال الفيديو غادي تلقاو لا روسيت مكتوبه ديتاي. ودابا غندوزو باش نوجدو اون مادلين ا لورانج, وغنحتاجو ليه بيضه, وغنحتاجو 40 غرام ديال الزبده دايبه, وغنحتاجو 40 غرام ديال سكر سنيده, وواحد لوزاس ديال الليمونه كبيره, واحد 40 غرام ديال الطحين مغربل, وواحد المعلقه غاز ديال الخميره الحلوه. ودابا يلا باش نخلطوا المقادير. غناخذوا هاد البيضه نزيدوها هنا في, غادي نخلطوا النواشف كاملين, نزيدوا عليها السكر, ما محتاجه لا تطراب لا والو, غنزيدوا عليها هاد الطحين نغربلوه, نخلطوا هذا شويه مزيان, ما محتاج لا طراب لا والو, غنخدموا غير بيدينا. غادي ناخذوا واحد المعلقه غاز ديال الخميره ديال الحلوه حتى هي غنغربلوها. فوالا ونخلطو مزيان. ابخي غادي نزيدو داك لو زيست ونزيدو الزبده, تنكونوا خلطنا مزيان هاد البيضه مع الطحين مع السكر ومع الخميره. غادي لو زيست ونزيدوا عليها هاد الزبده, وغادي نخلطو مزيان حتى يتجانس لينا كلشي. هاد لا مادلين غادي نديروها في واحد المول باش غادي تجي بحال اون سفير. انا غنوريكم المول فاش غادي نديرها. دونك غادي نحصلوا على هاد الخليط هكا, وانا غنوريكم فاش غادي نخويه. فوالا البنات, هذا هو لو مول اللي غادي ندير فيه لا مادلين ديالي. اختاريت هاد لو مول هذا كوم اون سفير باش غادي تجيني لا مادلين هكا بون بيان, ودرت له الزبده والطحين باش ما تلصقش ليا, وحطيته فوق لاطه ديال الفران, وحطيت فوق منه هاد لومبورت بياس باش يحافظ لي على ليكيليبر ديال لا مادلين ديالي. ودابا غادي نخوي لو كونتوني كله فيها ونخشيها في الفران على درجه 210 لمده 20 25 مينوت.
ودابا ميد ما نطيب لا مادلين في الفران غادي نوجدوا واحد لو كروستيون على مونط، وغادي نحط 125 غرام ديال لوز افيلي. عندي هنا واحد 50 غرام ديال الزبده تكون طايحه على حراره المطبخ، وعندي هنا واحد 8 غرام ديال الطحين، وعندي هنايا 50 غرام ديال لا كاسوناد. غناخذوا هاد الزبده ونطلقوها مزيان حتى تكون من الاحسن كل ما كانت مطلوقه على حراره المطبخ كل ما غادي تكون احسن. انا هذه ما مطلوقاش مزيان مي سبا غاف، غادي نخدمها بالسباتول تكون مطلوقه. ابري غنزيد عليها لا كاسونات لي 50 غرام وغادي نخدمهم مزيان حتى يتوموجيناو مزيان يتجانسوا مزيان كوم يلو فو. وعاد غادي نزيد عليها ديك الطحين واللوز افيلي ونخلطهم مزيان حتى يتونغوباو كاملين داك الحبات ديال اللوز افيلي يتونغوباو مزيان بهاد الزبده والسكر والطحين. دونك قلنا غادي نزيدو لا كاسونات ونخلطو مزيان. هاد لو كروستيون الصراحه غيجي غزال ان شاء الله، حيت فريمون هو اللي غادي يعطي لو كروكون في هاد لونترومي. غادي نديروه كوم اون باز فاش غادي تحط عليه لونترومي. ابري غادي نزيدو لي 125 غرام ديال لوز افيلي و لي 8 غرام ديال الطحين ونخلطو مزيان. غادي نكمل هكا حتى نسالي ونرجع لكم البنات. هذا هو المول البنات فاش غادي ندير لا باز ديال لونترومي اللي هو لو كروسيون على مونط. نورمالمون كاينين دوك لي مول اللي كيكونوا غير ديال لي طارت اللي غير سيركل داير. انا ما عنديش ولكن جو بو يوتيليزي هذا لو مول هذا با دو بروبليم. دونك راني درت له الزبده ونحطو على لاطا ونيطالي فوق منه هاد لو كروستيون اللي وجدت، وغادي نفرشو باش تجيني بحال باش ندير اون باز. نيطاليه مزيان على لو مول ونخشيه في الفران اللي يكون بريشوفي ب 170 دوغري ونطيبو واحد 10 دقائق ماكسيموم باسكو دغيا غادي يطيب. ونراقبوه مزيان، خصو يتراقب مزيان باش ما يتحرقش لينا. فوالا البنات ها هو ايطاليتو مزيان. غادي ندخلو الفران ونرجع لكم باش ندير لا سويت ديال لا ريسيت. من بعد ما طابت ليا لا مادلين ديالي انا خرجتها من الفران، غادي نقلبها باش تبرد. انا بغيت هاد ليفي بومبي هو اللي بغيتو. غادي نخليها تبرد دو كوتي وغادي نوجد لو سيرو اللي غادي نامبيبي به هاد لا مادلين ديالنا. دونك خدينا داك الليمون معصر اللي خديت هاد لو جو من ديك الليمونه اللي خديت منها لو زيست. غادي نزيدو عليه واحد 30 غرام ديال السكر وغادي نردو يطيب. فوالا دونك غادي ندير هاد لو جو puis هاد السكر سنيده je le porte à ébullition. غنخليوه حتى يطيب مزيان وغادي نخليوه دو كوتي حتى يبرد. سي لو كروستيون ها هو خرجته من لو فوغ، غادي نخليه حتى يبرد وغادي نديرو دو كوتي ما نقيسوش حيت يلاه يتجمع مع ديك السخونيه اللي فيه، يلاه يتجمع ويتماسك. وغادي نخليه دو كوتي حتى نحتاجوه في لو مومون ديال لو دريساج دو غاتو. دابا غادي نوجدو لا موس وشوكولا. غادي نحتاجو لها واحد 200 غرام ديال لا كريم اونتيير 30% ماتيير غراس. غادي نحتاجو واحد 45 غرام دو بور، وغادي نحتاجو 3 ديال البيضات، واحد 9 غرام ديال الكاكاو نون سكري، واحد 55 غرام ديال السكر و75 غرام ديال الشوكولا نوار. يكون الكاكاو ديالو نسبه عاليه. ودابا غادي نوجدو لا كريم، غادي نصاوبو لا كريم اون كريم فويتي. شديت الباتور ديالي وخشيتو 2 زور
2 heures à l'avance في الكونجيلاتور. هو الفوي ديالو خصهم يكونوا فريمون باردين باش يطلعوا لنا لا كريم اون كريم فويتي. غنشدو هاد لي 200 غرام ديال لا كريم اونتيير مينيموم 30% ماتيير غراس، وغادي نديروها في الباتور ونطلعوا. وغادي نبدا شويه، غادي نبدا بتيتا بتي كنزيد في السرعه ديال الروب. لا كريم فويتي ديالنا ها هي وجدات. غادي نشدوها وغادي اوبس، هي لا كريم ديالنا طلعت. غادي نخويها في هذا الريسيبيون هذا وغادي ندخلها للثلاجه ونخليها دو كوتي. وهنا دابا البنات غادي ندوزو باش نوجدوا واحد السيرو باش غادي نمونطيو بيه واحد لا كريم واحده اخرى. غادي ناخذوا دوك لي 55 غرام ديال سنيده وغادي نزيدوا عليها شويش غير ديال الماء غير باش يفزق داك السكر. غادي يغلى، غنزيد 1 مينوت 30 وغادي نطفي عليه. ابري غادي ندير هاد البيضات في الباتور وغادي نطلقهم غير شويه، وغنهز هاد السيرو هذا اللي كيكون غليان مزيان وغنخويه على دوك البيضات باش نطلعوهم. انا غنوجد هاد البيضات. فات ما كانش بامكاني نهضر باسكو كان الباتور خدام ما غاديش تسمعوني. قلت حتى يحبس وتطلع لينا يطلع لينا هاد الخليط هذا عاد نحبس الباتور ونشرح لكم. دابا انا منين درت داك لو سيرو سخون على هاد البيض طلع لينا واحد لا كريم، وكنبقاو نخدموا فيها حتى تتبرد لا كوف. كنقيسو هكا لا كوف كنلقاوها بارده، صافي ديك الساعه كنحبسو وكيكون لو ميلونج طلع لينا مزيان. شوف كي داير كيتضاعف لينا في الحجم ديالو. ابري اونتر انا راني شديت داك الشوكولا مع الزبده وذوبته في البان ماغي ولا ديروه في ميكرووند. ابري غنزيد عليه هاد لو كاكاو اون بودر، غادي نخلطهم. بسم الله. غنخلطهم هكا بشويه. ها هو دابا تخلط. غادي ناخذ هاد لا كريم ديالي ناخذ شويه نديروه هنايا ونخلطو مع هاد لو شوكولا.
غادي نخلطو. هنا واخا تهرس هذاك البيض ماشي مشكل، خص باش يتخلط لينا مزيان هاد الشوكولا مع هاد شويه ديال لا كريم، ونشدوها ونردوها كامله لهنايا. ودابا نحاولوا ندوروا غير بشويه، نخلطوا غير بشويه باش ما ندخلوش الهواء من الفوق للتحت، من الفوق للتحت حتى نخلطوا مزيان الخليط وعاد نحبسوا. هيا خلطت دابا لاموس، هي كتخلط. غادي نشد هاد لا كريم فويفي وغادي نزيد شويه بشويه، ولكن ما ندخلش الهواء، غير بشويه باش ما يتهرسش ليا، ما تهرش ليا لاموس. غنكمل هكا حتى نسالي لا كريم ديالي، لا كريم فويتي كامله نخلطها مع لاموس وبها باش غادي تكون عندنا واجده. وهذه هي لاموس وشوكولا ديالنا، الي توت بريت اي فيرم. دونك غادي نشدوها ونديروها دو كوتي، وغادي نجيبو لو مول فاش غادي نخدمو. غناخدو هاد المول فاش طيبت لا مادلين، هو فاش غادي ندير لونترومي ديالنا. دونك جو في ميتر ان بو دو كريم au fond ديال هاد المول. D'accord. Après je vais imbiber notre madeleine avec le sirop d'orange qu'on a préparé. Je vais bien l'imbiber des deux côtés. Je vais rajouter encore une fois du sirop d'orange. وغادي نديرها غادي نحطها على هذا النيفو اللي عادي اللي بومبي هكا. جو في ابويي هنا دوسمون حتى نخرج لا كريم سور لي كوتي. فوايي نبقى نبرك حتى نخرج لا كريم سور لي كوتي. Vous voyez la mousse, plutôt la mousse, elle est sur les côtés. Ou d'abord je vais rajouter notre mousse au chocolat. Je vais lisser correctement.
وغادي نديرو في الكونجيلاتور مينيموم 3 heures. Et je vais mettre هاد l'entremet minimum 3 heures في الكونجيلاتور تيجمع راسو مزيان وعاد نكملو لا بروشين ايطاب. ودابا البنات من بعد ما دخلت لونترومي ديالي الكونجيلاتور غادي نوجد ليطاب فينال اللي هو لو غلاساج ميغوار. غادي نحتاجو له واحد 105 غرام ديال لا كريم ليكيد، وغنحتاجو له 70 غرام ديال الماء، وغنحتاجو واحد 40 غرام ديال الكاكاو نون سكري، وواحد 115 غرام ديال السكر سنيده، و 3 فوي دو جيلاتين. وعندي هنايا واحد 40 غرام ديال الجلوكوز. انا درتو ديريكتومون هنا في الكاسرونه باسكو كيتلصق، ما بغيتش عاد نتعذب ونخوي هنايا. اول شيء غادي نديرو هو غادي ناخذوا هاد لي فوي جيلاتين وغادي نديروهم في الماء البارد. غادي نخليهم هكا في الماء حتى يتطلقوا ونرجع ليهم من بعد. دابا البنات غادي نطيب هاد لو غلوكوز وغادي نخلط معاه لا كريم اونتيير. وغادي نزيد عليه دو لو وغنزيد عليه لو سكر وغادي نردو يطيب حتى يغلى. منين يغلى غادي نحيدو فوق فو وغادي نزيد عليه لي فوي دو جيلاتين وغنزيد عليه لو شوكولا لو بلوتو لو كاكاو اون بودر نون سكري. من بعد ما غلى غادي نحيد هاد لي فوي دو جيلاتين من الماء ونعصرهم مزيان ونرميهم هنايا ونخلط ونطفي العافيه. نخلط مزيان نبقى نخلط مزيان حتى تذوب ليا داك لا جيلاتين ديالي. دابا غادي نزيد لو كاكاو وغادي نحرك حتى يدخل هذا لو كاكاو كله، وغادي نخلي هذا لو كلاصاج ديالنا حتى يبرد. ما يوليش بارد بزاف وما يكونش سخون، حتى يبرد وعاد نخويوه على لونطرومي ديالنا اللي غنكونوا خرجناه من الكونجيلاتور وديموليناه وحطيناه في واحد الطبسيل ولا شبكه ديال الفران باش غادي نديروا له الكلاصاج. غنبداو نحركو هكا مزيان، ابخي غنشدو غنصفيوه باش نحيدو منو دوك لي بتي غلمو اللي ديال الكاكاو اللي بقاو او رواجد. دونك تخلط مزيان. دابا غادي نشدو غنصفيه. دابا غادي نخليوه دو كوتي حتى يبرد مزيان وعاد نكملوا ليطاب فينا. نبردوا هاد الكلاصاج ديالنا، ما غنخدموش دابا بالفوي صافي، غنبقاو نحركوه غير هكا بالسباتول حتى ياخذ لينا واحد درجه الحراره طايحه يعني بارد، وعاد نبداو نديروه على لو لونطرومي. شي على لا بريونس اللي فيه زوين، طلع زوين الكلاصاج. دابا حنايا البنات من بعد ما وجدت هنا الكلاصاج خرجت لاطا ديال الفران ودابا حطيت فوق منها هاد الشبيكه باش غادي نحط لونطرومي ديالي وغادي نخوي فوق منها الكلاصاج. انا هاد لونطرومي صراحه خرجته من الكونجيلاتور وجلي ديمول، خرجته من الكونجيلاتور وحيدته من المول. الساعه لقيت راسي ما تنصورش مالوغوزمون. خرجته ودابا غادي نخوي عليه هاد الكلاصاج. بسم الله. كيبان لكم لا بريونس ديال لو كلاصاج il est super bien. دابا البنات غادي نخلي هذه تستقطر
وندخلها الكونجيلاتور باش هاد الكلاصاج يتستابيليزا فوق لونطرومي. وهنا البنات جات وقت لا بريزونطاسيون ديال لونطرومي ديالي اللي قدمته بهذا الشكل. نتمنى انه يعجبكم ويروقكم. في لا بريزونطاسيون حطيت داك لو كروستيون على لاموند وحطيت فوق منه لونطرومي على لورانج اي او شوكولا وزينته بدي بيتال دو روز او شوكولا بلون وعسلت داك قشور ديال الليمون ودورت في لو كونتور ديال لونطرومي بلا موس وشوكولا اللي بقات ليا. نتمنى ان هاد لا غوسيت تعجبكم وتجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير اون با. واش غنقول لكم البنات، جا فريمون ان فري ريغال. عجبني بزاف لو غو، جا فريمون خفيف با سكري دو تو، وفي التقطيعه جا فريمون aligné طبقات كيبان لو كروستيون لا موس او شوكولا لا مادلين à l'orange et puis ثاني لا موس وعاد كيجيونا من فوق منه لو غلاساج miroir اللي جا trop fin mais vraiment trop fin et très brillant. وكنقول لكم ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي الا عجبكم المحتوى ديالها وتبارطاجيوها مع لي زامي ونشاركوا الفرحه انصامبل. سور سو غادي نقول لكم قتاش وفين غادي نشوفكم طبعا في الفيديو المقبل ان شاء الله. الى اللقاء.